عايز احكي لكم حكايه. كان في راعي غنم كل يوم بياخد اغنامه ويروح الوادي عشان ياكلوا ويشربوا ويرجع بالليل. وفي يوم من الايام حس بزهق، ففكر في فكره يسلي بيها وقته. فكر انه يروح لاهل القريه يقول لهم ان في ديب بيهاجم الغنم. وفعلا راح جري على القريه وفضل يصرخ ويقول الحقوني الديب بياكل الغنم. اهل القريه جروا على طول عشان يلحقوا الاغنام، لكنهم ما لقوش لا ديب ولا حاجه. ولو بيضحك وبيقول كنت بهزر معاكم. فالناس اتضايقت منه جدا. وفي يوم من الايام هجم الديب بجد على الغنم، وراح الراعي جري على القريه عشان يلحقوه وينقذوا الغنم بتوعه. وفضل يصرخ ويبكي ويحلف ان المره دي بجد، لكن الناس ما صدقتوش ومحدش راح معاه، وضاع منه غنمه وثقه الناس فيه. لو عايز تعرف ليه حكيت لك الحكايه دي تابع معايا الفيديو ده. معاكم احمد الحسيني، وده TED على الماشي. كام مرة في حياتنا كنا بنتكلم ومفيش حد كان مهتم يسمعنا؟ كام مرة ما قدرناش نوصل رسالتنا والناس تجاهلتنا؟ ازاي نقدر نتكلم بقوة عشان نقدر نغير العالم؟ ده كان موضوع اتكلم فيه جوليان تريجر، وهو خبير في التواصل وعلم الأصوات، وهتلاقوا لينك الحلقة في الديسكريبشن. جوليان قال شوية نصايح عشان الناس تحب تسمعنا، ولما نتكلم كلامنا يأثر فيهم ويتقبلوا. في البداية عشان الناس تسمعنا في 7 أخطاء ممكن نقع فيهم بتخلي اللي قدامنا مش حابب يسمعنا، فلازم نتجنبها. وال7 أخطاء دول كالآتي. 1. النميمة، وهي انك تتكلم بشكل سيء عن شخص ما في غيابه، ودي طبعا عاده سيئه جدا. كلنا عارفين كويس ان الشخص النمام بعد 5 دقائق هيتكلم مع حد تاني عننا لو اتكلمنا معاه. 2. الحكم على الناس، مش كل الناس بتحب تسمع حد بيفضل يقيمها ويقول لها ايه الصح وايه الغلط. الموضوع ده منفر جدا وبيخلي كتير ما بيحبوش يتكلموا مع الشخص ده. 3. السلبيه، كلنا بيعدي علينا فترات بنبقى فيها مكتئبين، بس المشكله اننا لما بنتكلم مع حد بنسود الدنيا في وشه. من الصعب الاستماع للشخص السلبي، طبعا في ناس مش بتشوف ايجابيات في الحياه اصلا، ودولت ربنا يبعدنا عنهم. 4. في شكل تاني للسلبيه وهو الشكوى والامتعاض. في ناس فنانين انهم بيشتكوا من اي حاجه مهما كانت، ده ممكن تلاقيه بيشتكي اصلا ان مفيش حاجه بيشتكي منها. بني ادم دايما شايف الدنيا ضلمه ومضلمها على نفسه وعلى اللي حواليه. 5. الاعذار، كلنا قابلنا الشخص ده في حياتنا، وممكن ان كنا فيهم الشخص ده. في ناس كل اللي بيعملوه انهم بيلقوا اللوم على اللي حواليهم وعلى الظروف ومش بيتحملوا مسؤوليه افعالهم، ودول ناس صعب قوي يتسمع لهم كلام. 6. المبالغه وزخرفه الامور، الحياه بسيطه ووصف الامور لازم يكون بسيط دايما وعلى قد حجمها. المبالغه بتندرج تحت بند الكذب، واحنا مش بنحب نسمع اشخاص واحنا عارفين انهم بيكذبوا علينا. 7. التمسك بوجهه النظر، في ناس كتير بتخلط ما بين الحقائق ووجهات النظر. النقطتين دولت لما بيختلطوا ببعض فانت بتسمع لشخص بيقصف بآرائه كما لو كانت حقائق وبيفرضها عليك، ومن الصعب الاستماع للشخص ده. تمام قوي، دول 7 حاجات نبعد عنهم في كلامنا عشان الناس مش بتحب تسمعهم. طيب الناس بقى بتحب تسمع ايه؟ جوليان قال ان في 4 حاجات واختصارهم بالانجليزي هو هيل او HAIL. ال4 حاجات دولت لو استخدمناهم في كلامنا هيخلوا الناس تستقبل الكلام بسهوله وتسمع لنا. حرف الH بيرمز لأونست وهو الصدق، وطبعا مفيش افضل من انك تكون صادق وواضح في كلامك عشان الناس تسمعك. حرف الA بيرمز لأوثنستي وهي الاصاله، انك تتكلم بطبيعتك وعلى سجيتك، انك تكون انت وكل شيء يكون طبيعي ومش متصنع. حرف الآي بيرمز للانتجريتي وهي النزاهه، وباختصار انك اللي بتقوله بتعمله، وانك شخص بامكان الناس انها تثق فيه. اما حرف ال فبيرمز اللف، وكلنا عارفين معناها، بس المقصود هنا مش الحب الرومانسي، المقصود هنا انك تحب الخير للناس ويبان ده في كلامك. جميل جدا، كده احنا عرفنا 7 حاجات بنبعد عنهم في كلامنا، و4 حاجات بيكونوا موجودين في كلامنا عشان الناس تحب تسمع لنا ويعملوا بكلامنا ويثقوا فينا. في بقى اداة مهمة جدا في التواصل وهي الصوت. الصوت بيفرق جدا في توصيل الرسالة وجذب الناس انها تسمع. الناس مش بتحب الصوت الحاد او العالي، ولكنها بتحب الصوت الرخيم الهادي. في دراسة بتقول ان الناس بتصوت للسياسيين اللي بيخرج صوتهم من منطقة الصدر، وحدة صوتهم بتكون منخفضة لأنه بيعبر عن القوة والسلطة. تقدر تتحكم في حدة الصوت من خلال التحكم في مصدره. لو خرج من الأنف فبيبقى حاد وعالي، أما لو خرج من الحلق فهيبقى متوسط، ومعظمنا بيتكلم بالطريقة دي. لو خرج من منطقة الصدر فبيبقى منخفض الحدة زي ما قلنا. في كمان لحن للصوت، وهي إنك تغير في طريقة إلقائك للكلام ما بين صعود وهبوط وما بين حماس وما بين هدوء، لأنك لو اتكلمت بنغمة واحدة هتبقى عامل زي الروبوت والكلام هيبقى ممل. طبعا حاول تتحكم في سرعة الكلام، لأن كتير مننا لما يكون متحمس لشيء بيتكلم بسرعة شديدة، ولكن لو أنت عايز تأكد على معنى الكلام فاتكلم ببطء. اوعى تنسى الصمت، لأنه أوقات كتير بيكون معبر أكتر من الكلام. اخر حاجه طبعا التنويع في مستوى الصوت، يعني ما يكونش صوتك عالي لحد الازعاج ولا واطي لدرجه انه ينام. حاول توازن مع نوعيه الرساله اللي بتقولها عشان تقدر تجذب انتباه اللي بتكلمه. طبعا الادوات دي هتلاقيها مفيده جدا ليك في مواقف كتير،
ممكن تتدرب عليها من خلال اليوتيوب او من خلال اماكن متخصصه، وهتبقى دايما محتاج تستخدمها في مواقف كتير، زي لو انت رايح تتقدم لواحده وبتكلم عيلتها، او لو واقف على مسرح بتقول كلمه، او لو في اجتماع في الشركه بتكلم مديرين وموظفين. كل دي مواقف بتحتاج منك تتحكم في صوتك ونبرته ونغماته ومستواه. في النهايه اتمنى انكم تكونوا استفدتوا. لو عجبتك الحلقه يا ريت تدوس لايك وتعمل لها شير، وما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس، وتناقشني في الكومنتات وتقول رايك في كلام جوليان تريجر وهل فادك ولا لا. اشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده وموضوع مفيد جديد من تد. سلام.